الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله بالسر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع السلامة المرورية. إخوة الإيمان، إن نعم الله تعالى تتوالى علينا في كل وقت وحين، ومما هيأه الله من النعم في هذه الأزمنة من ظهور السيارات، وهذا ما أشار إليها القرآن الكريم: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. إخوة الإيمان، إن السيارة نعمة من نعم الله تعالى، ينبغي قصر الانتفاع بها على الجوانب الإيجابية منها، وأن يكون مفتاح خير وجالبة للخير، وأن لا تكون مصدر شر أو وسيلة إزعاج للآخرين. وإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. فعلى قائد السيارة أن يقود سيارته بهدوء واتزان، وأن يلتزم قواعد المرور التي وضعت من أجل حماية السائق نفسه من الأخطار، ومن أجل حماية حقوق الآخرين من المشاة وغيرهم. وقد رسم لنا المصطفى صلى الله عليه وسلم الآداب الإسلامية للطريق، فذكر منها كف الأذى. فإذا كان كف الأذى من الطريق يكون سبب أجر لصاحبه، فإلحاق الضرر والأذى بالطريق يكون سببا لتحمل الإثم. إخوة الإيمان، ومما يتسبب من حوادث الطريق ارتكاب سائق السيارات المخالفات المرورية، من تجاوز الإشارة الحمراء، وسلوك الاتجاه المعاكس في الطريق، واستخدام الجوالات حين القيادة. فكل هذه مخالفات مرورية
قد تلحق الضرر بسببها لسائق السيارة نفسه أو بالآخرين. وكم رأينا من صور دامية ومشاهد محزنة مؤلمة بسبب حوادث السيارات. وعلى المرء المسلم أن يتفقد سيارته من حين لآخر، لأن الخلل في السيارة قد تكون سببا لإلحاق الضرر بصاحبه وبالآخرين، كفحص الإطارات والفرامل وغيرها. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وعلى المرء المسلم أن يهتم بالأذكار الواردة للركوب كدعاء السفر: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وعلى المرء المسلم أن يتجنب بإلحاق الضرر بالآخرين، وقد قال صلى الله عليه وسلم: إذا مر أحدكم في مجلس أو سوق وبيده نبل فليمسك بنصالها رواه مسلم. وهذا تأكيد منه صلى الله عليه وسلم للتجنب من إلحاق الضرر بالآخرين، والسيارة من أكثر ما يستعمل في هذه الأزمنة. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داو جرحاهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.